السلام عليكم. عندي خبر زوين وانا فخور ان الله كتب لي نكون اول واحد غير يقولها لكم. ما عمري قلبت على ال scoop، ما عمري قلبت ولكن شي حاجات كيجيو بحال هكا بوحديهم. اليوم كنت كنصور بودكاست في اطار بودكاست بالدارجة اللي دازوا فيه الحلقات مع السي مزور ومع السي الرشيدي ومع السي السعدي، الوزراء المحترمين. اليوم عندي بودكاست مع السي يونس السكوري، السي يونس السكوري اللي كنتعرفوا من شحال هادي، من ايام المنتدى الوطني للشباب والمنتدى العالمي للشباب. وطرحت عليه واحد السؤال كنت كنقلب عليه، شحال ديال الناس كانوا كيتشكاو ليا: ما غتبقاش شي حاجة في المغرب سميتها 12 ساعه، shift ديال 12 ساعه، سالينا من داكشي. هذاك في قانون الشغل القديم كان على les concierges اللي كيكونوا في العمارات، يعني الحراس العماره، لان كيكونوا خدامين باوقات متقطعه، وديك 12 ساعة كانت متقطعه. هذه المسالة قانونيا كانت كتستعمل في البومات ديال l'essence وعند حراس الامن الخاص، الناس ديال Groupe 4 Sécurité وبزاف ديال الشركات واحد اخرين اللي ما كانوش كيخرقوا القانون بهذيك المسالة ديال الخدمة ديال 12 ساعه، ولكن الامر كان غير انساني بالمره. فاعلنوها بانه ابتداء من دخول البرلمان الجاي ان شاء الله في افريل غادي يتحط القانون في الغرفة الثانيه، من بعد غيمشي للغرفة الاولى والغرفة الثانيه، ومتفقين لا الاغلبية الحكومية ولا المعارضه، حتى شي واحد ما يقدر يعارض هذا القرار، ما غيبغي يعارض هذا القرار، لانه غير انساني انك تقول لا، الناس خاصهم يخدموا 12 ساعه. فالشركات اللي كيديروا deux shifts ديال 12 ساعة في 12 ساعة توليو ديروا 3 shifts ديال 8 سوايع، 8 سوايع، 8 سوايع، وما كاينش شي مغربي ان شاء الله غيبقى يخدم 12 ساعه. صافي، القانون غادي يخرج، غادي ياخذ شوية ديال الوقت، ما عرفتش واش شهر ولا شهرين ولا 3 شهور، ولكن صافي ان شاء الله بشرى لنا جميعا، لأن بزاف الناس كانوا كيتلاقاو بيا وكيتشكاو. ما كاينش شي حاجة في المغرب باقا سميتها 12 ساعه، وهذا خبر زوين.